أنا عندنا مشكل تاع الطريق اللي هنايا، رانا في مضرورين من هذا الطريق هذه. راك تشوف رانا في راهي بقعة كبيرة منا، ورانا انسان اشتكي ما هذا الدراري، عندنا خدامه، عندنا انسان يمرض ولا ما عندوش منين يفوت. راكم تشوفوا déjà هنا الطريق زاد، راكم تشوفوا لهنا كيف دايرة الحالة. ما كان لا كودرون لا والو، غرسه الماء، حاجة ما تنجمش تشوف فيها كاع. عندنا دراري يروحوا يقراو الصباح، حتى خاطر نفوتوهم، كاين اللي ما تكونش تطيح ما يقراوش. عندنا المشكل تاع الطريق هذا، اشتكينا عليه بزاف، درنا رسائل للولاية، للبلديه، للدائره، جاو شافونا، ما كان حتى اجابه لحد الان. عندنا الغاز، l'assainissement، وهي مشاريع انارة. انا طالبين يجوا يشوفونا، يسقموا لنا الطريق. داروا لنا fiche technique تاعها، كل ما نهضروا معاهم في البلدية يقول لك الولاية مازال ما رجعت لناش، ما فهمنا. من القديم لحد الان ما كان حتى، بالرغم من المراسلات تاع رئيس البلدية، وادينا ذا المراسله الى رئيس الدائرة وولي الولاية، لكن لحد الان لمن تقرا زبورك يا داود. يخدمونا هذا الطريق، رانا مضرة بزاف بزاف منها. ما كان الا حتى الانسان الا طاحت غير شوية ندى، ما كاش اللي يسلك في ذا الطريق. وجا شاف دايرة هنايا شافها، وجا رئيس البلدية هنا شافها، وجا وشكينا الولاية، شكينا كاع الجميع الصوالح، وما ما لا. الواد قطعها علينا في ذي الجهة اللي منا، قطعها علينا، ما كاش منين نروحوا، ال village ما نروحوش ليه. انت لهنا غير هنا في العطاف ب5 كيلومتر ما كاش كيف ما كاش طريق كيف تروح للعطاف، عطاف ما تروحش ليها. ما عندنا والو، ما عطاونا والو، لا اعانات، ما كان والو. خويا هاد المنطقة راهي مضرة بزاف، راهي كيما نقولوا يخصو 1000 حاجة. l'assainissement ما كاش، الطريق راهي عيانه، وراكم تشوفوا في الطريق مغرسنه اللي تكون شتا وكاع ما تقدرش تفوت منها. كيما دراري صغار ما يروحوش يقراو، ويكون عندك كاش مريض ولا ما كاش. من هي تحول كاع هذه، كاع هذه قنطرة، هذه ماهيش قنطرة، هذه الطريق ما كاش عندنا كاع يتين. كي يقطعنا الواد نمشو في وسط la piste غرسه، نمشو 10 كيلومتر، ما كاش الطريق كاع يتين. بصح ولكن المدرسة نتاع مولا 6 سنين كيف يروح 5 كيلومتر 10 كيلومتر يمشي لهنا. لازم نديروا لنا حل. ما يروح كي تكون شتا طيح شتا ولا ما كان لا قرايه لا والو. وتشوف المهم انتم هذاك راكم تشوفوا في بها الطريق كي دايرة. وجاو لهنايا، جات البلدية، جا رئيس دايرة لهنا ووعدونا بيخدموها، ما خدموهاش. جاو شافوا وداروا، لحقوا حتى المدرسة هذه وين يقراو الدراري، وقال لك درنا جات تاع الاشغال العمومية وداروا fiche technique. حنا هذا ال fiche technique ماناش عارفين هذه ال fiche technique وين تخدم، او تخدم غير عندنا هنا في الدائرة ولا في الولاية. هذه عندها قريب شحال من سنة مازال ما بانش هذا الشيء.